ملي ياكلوا الحلوى لازم يكتروش، ما يكتروش الحلوى parce que يروحوا direct les urgences. هذيك هي سيداتي، parce que يروحوا les urgences parce que يكتروا بزاف الحلوى. Circulation يدير حاله في كوزينه، هذه هي.